على الطاولة كانوا عم يرقصوا. سلامتك يا حبيبي، سلامتك يا ماما حبيبي. تعال حطوني، هي اخذ حطوني شوي. اخ من الولاد، انتي وشعراتك الحلوين، وين شعراتك الحلوين؟ انا طلعت دغري تحط لها تلج منيح عليها. والله الله حماها، الله حماها. ما خبرت ريتشو كرمال ما يخاف، عرفتوا؟ ما اجت امي تحجشت بالثياب. والله العظيم انا وامي بالسوق لكم يا عمري، والله الحمد لله الله ضحك. حاطط لهم بدهم happy birthday، عرفتوا؟ ما في شي الحمد لله، قطعت على خير الحمد لله. عم يرقصوا، ما في شي الحمد لله. عمري والله والله ايه دول الطاولات المحطوطين. طب انت الله يسامحك يا تنكسو، عم يرقصوا عم يرقصوا، شيلي الطاولات. حطيت لهم هي عيد ميلادهم، عرفتي هي الطاولة الخشبية، الله حماها والله. والله عم يلعبوا ف ايه فدفشها، عرفتوا لما دفشها ايش صار؟ شوفوا شوفوا هلا thank you so بس لكم المشهد. تحطي رقص، تحطي رقص، رقص بدي. طلعي خدها شوي وعينه. عمري عمري يا ماما، شفتي شو؟ شفتي النطوة سماع، انه عدم سماع الكلمة شو بيساوي؟ انتي بعدين سارة لا غفي. هلا بابا إذا شافك رح يجن. ورمان شوي. بدها تورم بكره كمان. يا عمري. ينزل الزرق لتحت. لا. ملك. انزل لتحت. لك لا ما نامت بعد الوقعة تقبرني، لا. أنا قلت لها حطوا لها ثلج كتير كتير منيح، بس هي إجباري بدها تورم هيك يعني. منيح اللي قضت هيك الحمد لله، يعني اللي قضت هيك ولا أكثر. والله قال أحلى شيء أمي صارت لي، قلت لك أنا ما بدي أروح، أنت تقولي لي امشي. okay. قلت لها يعني هلا أنت إذا كنتي معهم بالبيت ما فهمت يعني رح تحميها من الوقعة، ما فهمت يعني حتى إذا أنا كنت أمها إنه خلص بدها توقع يعني عم يلعبوا يعني إنه خلص الله الحامي ما اختلفنا، واحد بينتبه، بس يعني إنه صاروا لعبوا. هلا شو الغلط اللي صار؟ إنه طبعا هلا كده ما محمل مسؤولية thank you so، لا مو هيك قصدي، بس مثلا هاي الساحة بدهم يقعدوا يرقصوا فيها، هدول الطاولات بنشيلوا. حتى نحن لما مثلا بنقعد نرقص او برقص الاولاد، يا بكون ماسكتهم بايدي يا بشيل الطاولات، لانه هدول الطاولات يعني حرفهم قد ما كان، يعني انه اذا دفشت او وقع عليه الواحد طبعا انه رح ينأذى. فهيك منيح لقطت على خير ولا thank you so. وبدها تشرح لي وتفهمني شو اللي صاير وشو جنبها، يعني عم يبكوا. تخيلوا انه على المكالمة انه انا ما عاد استوعب مين من اولادي عم يبكي وهي عم تحكي. لك قلت لها بس اهدي اعطيني دانا خليني افهم شو صاير. نشفت لي دمي والله. ما خشيت لها قلت لها صوري لي شو صاير وابعتي لي خليني اشوف. طبعا اكيد شيكت على الكاميرات يعني انه شوف شو اللي صاير بالضبط. ف اولاد اشقياء الله يحميهم والله. يعني اي ولد ممكن يوقع هيك وقع. فالحمد لله قلطت على خير ومو اكثر. هلا بالعاده متعوده على سند اكثر، يعني عرفتوا سند لانه كثير بيوقع هيك على طول، يا ضربت عينه يا ضربت خده يا ضرب جبينه. فمريم لما قالت لي مريم فشوي يعني استغربت، عرفتوا لانه بعرفها قام طلعوا عم يلعبوا. منيح القضت هيك والله الحمد لله. okay بكره ما بعرف اذا بوصيهم والله بيلحقوا بيجوا ولا ما بعرف. خلي شو بدي اساوي، ما بدي اروح هذا المحل قلت لكم عنه الياباني، شوف اذا ممكن لاقي عنده. يعني هلا امبارح انا ما لقيت غير كم عيش، بس ما حبيتهم، يعني قلت بلكي بلاقي عند فرع الثاني. انا شوي كنت لازم يا اطلب اونلاين يا اشيك على اللي عندي، لانه انا بتذكر انه عندي، بس منيح لقيناهم اليوم. هاي شيبساتي للسهرة. بتعرفوا انه انا بقطع كثير فترات اني ما باكل شيبس، يعني لا هيك الا اذا اشتهيت هيك صار اني اخذ. من يومين اكلت حد كان عندي اخر كيس، وهلا نزلت خل، بلكي ريتشو اجى على باله. حبيبتي انا معك. شو انت معي؟ انا معك بكل شيء. لا والله بالسهلة طيبين جنب الموالح. وهي شو من برا بدك تعملي متة؟ بدك تشرب متة؟ نشرب متة. نشرب متة. تذكرتوها هاد متة تبع نشرب متة وننسى الحياة لمعتة. ما ادري ليش يقولوا تشرب متة وننسى الحياة لمعتة، يعني انه ليش يعني؟ هو بيكون اموره باللوز يعني. يعني حياتنا حلوة في بده ينكد على حاله خلص. شو في بابا؟ قرنفل عمي قرنفل. شو عم تفحص بالجلاية؟ فكرت فيك شيء؟ وش دخل قرنفل بالجلاية يا عمي؟ قرنفل فوق. بدك قرنفل؟ ليش بدك تغلي قرنفل؟ بابا بحب يغلي قرنفل، زنجبيل. مشروب الاغنياء. لا هو منيح بابا، انا بجيب لك يا ساري. خلينا نجيب شيء لاطلع لفوق على القرنفل لانه ما كثير بستخدمه. شو حبيبتي؟ شو شو؟ نعم نعم. انا وحده مرات بقلها عروس، مرات بقلها دكتوره، مرات بقلها حماتي. دانا. شوفي حبيبتي، شوفي شو بدك؟ ايه ايه خليه عادي لونه، ما في حدا، ما عندنا حدا، عادي خليه. تعالوا نجيب، لا بدنا السلم، ما يمشي الحال. كبرت ريتشو شو صار؟ طلع يشوف مريم. يا اختي لسه ما شافها. يا عمري منيح اللي قطعت هيك والله. لا انا حسيت عليه لما جيت. بلا شوي نكزة صغيرة. يا اختي حسيت عليك. كانت عم ترقص على غنية ال happy birthday. اي شيء كيف هيك يا عمري؟ كيف هيك خبطتي حالك يا بابا؟ كانت عم ترقص. عم ترقصي كنتي؟ يلا خد رقصتك وهزك خصرك. Good night, see you tomorrow. شيلي الضوء. ماما كم واحد؟ لا حبيبي بعيد، أنا بعدي. طلع كم واحد. ما تنسوا تحطوا لي اياه بال comment. لك حاطة واحد، كم واحد فتحته؟ هذا خايف عليها. اتركوا اتركوا، لا اتركوا اتركوا لوحده بيطلع. شيليهم، الغي الطاولات هدول كلهم شيليهم. عندنا الأولاد حطوا حالهم. والله شيليهم، انا حرفهم حرفهم اسف حرفهم. ايه حرفهم. بدي اجيبهم بشوف غير موديل. كنت عم بحكي لهم انه نحن لما بنرقص اكثر شيء قطعوا قلبي بركزوا الدرج. كل مره بقول لهم بعدوا حتى عن بعض يا اخي، بيلزقوا هيك ببعض، ترى هيك بينزلوا ببعض. شوفي. كل الاخوه هيك. ايه والله بتعرفوا شو لما وقع سند وانكسر سنه، يعني عن جد هلا شوي بيتضايق منه، بس ما فينا نعمل شيء. ما هذا اللبن هذا ايه. شال بدله، ما انا مشكله، بس انا كثير بخاف من هذا. معك حق. مرة مريم كمان هي وصغيرة وقعت كان على انفها، خفنا. وما فيك تلومي اليوم تيجي تقولي والله لا. تقولي والله thank you يا اخي، لانه لا، أنا- هي قاعده معه. وانا ممكن يوقعوا معي، بس انا شو قلت؟ قلت لهم انه نحن بالعاده بس نرقص بنشيل الطاولات او كل شيء بالبيت عندي ما عندي مشكله، بس انا اللي بخوفني بس الدرج. ريتشو كثير بخاف. بطلع بضل قلبي. ريتشو الدرج والباب. سنود معاقب يا عمري، بس معلش والله لعبوا اللعبة مشكلة، اللعب اللي عم يلعبوه كارثة. سنود بدنا نتفق، بدنا نتفق نحن، okay؟ نحكي كلمتين مع بعض نتفق فيهم، okay؟ انا مو خبرتكم كذا مرة ممنوع ندفش بعض وممنوع نركض حوالي الطاولة؟ ها ماما؟ هلا ميرا بدها تروح عند الدكتور لانه عينها واوا. شو؟ انت ما قصدك، انا بعرف انت قصدك شي. ها؟ زعلت على ميرو؟ انت زعلت على مريم؟ ها؟ ما زعلت على ميرو انه هيك صار فيها؟ ما سمعت. زعلت عليها؟ ها؟ ايه معلش، انت هلا لازم تقعد شوي بغرفتك وتفكر انه ممنوع نلعب هيك، okay؟ okay ماما، هلا بس تجي ميرو تطلع من الغرفة، okay؟ انت هديك المرة مو دفشتك مريم وقلت لكم ممنوع تدفشوا بعض؟ مو قلت ممنوع الدفش انا؟ جاوبني، احكي. تحكي، انت فيك تحكي. شوف هون في عندك تمتوم ولسان، فيك تحكي. انا مو قلت لكم ممنوع ندفش بعض؟ ما سمعت. ممنوع ندفش بعض لانه هذا الشيء غلط. شو هذا الشيء؟ غلط. كيف الغلط؟ ما عاد نعيده، لا انت ولا هي. okay؟ لازم تضل هون. ميرو هديك المرة ما خليتها بالغرفة لأنه هي دفشتك؟ ممنوع. اللي بده يأذي أو يدفش أو يركض على الدرج بده يقعد بالغرفة. okay؟ okay؟ شو؟ ما عجبك الحديث ما؟ انت غلطان ما؟ تحلف على غلطة. الا ما بصير، تعال هون ما عم بضحكك انا. الا ما بصير ندفش بعض. شو ما بصير؟ انت زعلان على مريم؟ شو رايك نحضر لها هدية انا وانت؟ نحضر لها هدية سوا؟ نغلف لها هدية مشان بس تجي؟ لا نحن بدنا نحضر هدية لميرو. يا عمري ماما انا مو بجيب لك هدايا. جبتوني هذا الاخضر البارون. ايه هلا انا عم اقول لك بدنا نعمل هدية لميرو مشان تعطيها اياها لانك انت دفشتها. بعدين لالي. لك امي ركز معي، انا رح اجيب لك هدايا okay، بس نحن هلا بدنا نعمل هدية لميرو. okay. مشان بس تجي بتعطيها اياها وبتقول لها sorry. okay. okay؟ okay. راح نروح نجيب هدية لميرو ونغلفها انا وانت. بالون؟ لا ما بعرف، خلينا نشوف. okay؟ وبس تجي بتعطيها الهدية. انا بعطيها. وتقول لها شو؟ sorry وتعطيها بوسة. إيه. okay؟ ممنوع ندفش بعض. شو ممنوع؟ ممنوع ندفش بعض. ليش؟ بعدين بنصير واوا. شوف ميرو هلا راحت عند الدكتور. إيه. بدك تروح عند الدكتور انت؟ إيه. لا ما بدنا نروح عند الدكتور نحن. بدي اشوفه. لا شو بدك تشوف؟ مريم. هلا بس ترجع من عند الدكتور تعطيها الهدية وبتشوفها. okay؟ okay عمري. تعالوا لحتى نجيب هدية لميرو ويغلفها سنود البطل. بدك تغلف.